كنا قبل زي حياتنا عادي، ما فيش لا تعب ولا شيء، كان بابا يجيب لنا المولى، كنا يعني حياتنا عادي، نلعب حياتنا الطفولية، كنا نروح على المدارس نتعلم نكيف. مش زي هالحين، هالحين قلبت الأيام حرب صار. وهيك على ما انت تشاهد العناء اللي نحن عايشين فيه والوضع الصحي الغير ملائم، وعندي وضع الحاج كما تشاهد جلطة دماغية على المخ. وبتمنى من كل العالم ينتظروا بعين الرحمة إلى الشعب الفلسطيني عامة. رمشة بعتتني معلمتي اشتري كوز اللبن. عايشين في رعب مستمر، فيلم سينمائي باعتبار رعب خوف فوق ما تتصور. طبعا كل ليله، مش بس الليله، كل ليله منا في رعب وبنعبط اولادنا. لا يا تيتا ما تخافوش، هذا ما فيش اشي، ما مش حيضربونا، هذا عند البحر فيش طارق عاشور، كيف حالك يا عم؟ كيف انت اليوم؟ كويس؟ في وجع في وجهك؟ نتواصل الدوام 24 ساعة في 24 ساعة، يعني لا نذهب إلى بيوتنا، مع أن أهلنا هنا في شمال غزة أيضا في إحدى المدارس، يعني ننقطع عنهم بالاتصال والتواصل، ولكن نبقى هنا ونبات هنا بين المرضى عندك واوا؟ ايش بتتمنى انت؟ ايش بدك؟ خلص الحرب. خلص الحرب، تمام.